أهلا وسهلا بحضراتكم في الحلقة التانية من كلامنا عن السامبلينج. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن السامبلينج. الخطوة الأولى definitions، الخطوة التانية sampling frame أو الداتابيز. الخطوة التالتة اسمها sampling design. ايه ده؟ هي السامبل في حد ذاتها ليها ديزاين؟ أيوة. طب مكانه فين؟ تاني احنا في آخر منطقة الريسيرش ديزاين، فبالتالي غير الريسيرش ديزاين الجزء الخاص بالسامبلينج له ديزاين ضمن الميثودولوجي يعني. فغير الديزاين او الميثودولوجي العامة في جزء من الميثودولوجي مخصص اسمه سامبلينج ديزاين او كأنه سامبلينج ميثودولوجي. ايه الطريقة اللي اتبعتها في التقسيم؟ احنا كنا بنتكلم على سامبلينج فريم، وكان السامبلينج فريم ده اعداد وبعدين قسمناه لسامبلينج يونتس اللي هي كأنها سيجمنتس او سب بوبيليشن، وبعدين هنبتدي ناخد اعداد. فالسامبلينج ديزاين ليها قواعد، هنبسط القواعد بتاعتها في الخطوات التالية. أول سؤال نسأله لنفسنا واحنا بنعمل السامبلينج ديزاين: هل الريسيرش اللي بنعمله، التوبيك، الريسيرش كويستشن ده كريتيكال؟ موضوع خطير قوي يعني. يعني ايه خطير ولا مش خطير؟ يعني هل الموضوع له آثار، الامباكت اوف ذا ريسيرش كريتيكال؟ طيب اي حد بيعمل ساينتفك ريسيرش يقول ايوه ما هو كريتيكال. لا مش لازم. يعني ايه مش لازم؟ يعني ترو ولا فولس؟ لا برضه مش لازم ترو ولا فولس، انما في تفاوت، في درجات. طيب اذا قلنا تفاوت وفي درجات، ممكن مثالين كده او مثال كبير؟ حاضر. المثال بيقول ايه مثلا؟ يعني لو انت بتشتغل في دنيا البيزنس يعني، ونقول مثال في يعني دومينز اخرى او ساينسز اخرى يعني. فمثلا نبدا بالبيزنس والمانجمنت. يعني انا بعمل ريسيرش زي اللي كنا بنقوله في الحلقه اللي فاتت عن الانجينيرز اللي معاهم ام بي اي وكومبنسيشن وبرودكتيفيتي. طيب ايه الموضوع ده كريتيكال؟ والله لو ما عملتوش كويس، الانجينيرز اللي معاهم ام بي اي ودول فئة واضح انها مميزة علما او خبرات او طاقة جوه الشركة، ودول 1000 وما عملتش ريسيرش كويس وطلعت بريزلتس وما كانتش الريزلتس دي منتجة بشكل علمي سليم، هيزعلوا، هيمشوا، هيتأثروا او هيقعدوا ينتجوا انتاجية ضعيفة، يبقوا متأثرين سلبا، فهيعمل مشكلة. طب الريسيرش التاني اللي ممكن يبقى كريتيكال، لا مش كريتيكال بقى، هيبقى لس او نون كريتيكال. زي ايه مثلا؟ يعني انا بعمل كيتشن، عندي مطعم للناس، بعمل لهم وجبة وبعمل لهم وجبة ساخنة وبديهم بريك ينزلوا يشتروها او ياخدوها مجانا، فريلاكسنج انفايرمنت وكده. طيب ايه الريسيرش هنا؟ هلغي الكلام ده كله. ليه هتلغيه؟ والله from business economical perspective عندي تكلفة وعندي مشكلة، مثلا في النظافة، في خاصة ب أوبئة، أمراض دلوقتي. طب عندي مشكلة إن أنا أخلي ده، فأنا هعمل ريسيرش عايز أعرف الإمباكت المحتمل إن الناس تتضايق أو يأثر عليهم. ممكن مؤقتا نعتبر ده less critical مقارنة بالموضوع الأولاني. ليه؟ لأنه إيه هي الآثار، الإمباكت المترتبة على الريسيرش ده لما يطلع ويقول الريزلتس إنه اقفل وأنت مطمن الناس مش هتبقى زعلانة، قفلته. طب لو طلع ريسيرش صحيح ما فيش مشكلة، الناس الحمد لله مش زعلانة وطبقت ده. طب لو طلع ان الموضوع لانه ليس كريتيكال فتبعات انتاجه بقت ابسط، الريسيرش ده اخف شوية من الكريتيكال وعممت النتائج، فالناس زعلت لان التعبير مش هيطلع كافي، الريبريزنتيشن مش بالقوة الكافية. ما فيش مشكلة قوي لانه الموضوع كان ليس كريتيكال، فمحدش هيتأثر او يحصل حالة تأثير سلبي كبيرة، ممكن تبقى بسيطة وعند مجموعة من الناس اقدر ارصدهم واعمل لهم compensation plan او اعمل لهم reward مختلف. مثلا يعني اللي كان معتمد على الكيتشن اكتر اديله اعوضه في الكومبنسيشن بتاعته، واللي مش فارق معاه الكيتشن وكان حاجة of an extra يعني need او value فما زعلش. طيب مين اللي يساعدني او ايه هي الكرايتيريا اللي تساعدني احكم ان الموضوع كريتيكال ولا لا؟ مصدرين كبار زي ما انا حكيت تقريبا دلوقتي. بالدرجة الاولى انا كنت بتكلم وكأني بتكلم على بروبلم حقيقية جوه مكان، فبالتالي البروبلم ديفينيشن. طيب ايه تاني غير البروبلم ديفينيشن تساعدني؟ خلينا نقول مثال تاني وفكروا معايا ايه تاني غير البروبلم ديفينيشن تساعدني ان المشكلة كريتيكال ولا لا. مثال تاني أدوية مثلا. هل لو أنا بعمل دواء بسيط لعلاج صداع عادي خفيف نتيجة يعني دواعي مثلا تلوث أو مثلا انفكشن بسيطة أو حاجة التهاب بسيط، ففي حالة صداع عند البني آدم،
نتيجة سهر، نتيجة تعب، نتيجة إجهاد، أي حاجة بسيطة مش حاجة كرونيك يعني، ساعتها الريسيرش ده ممكن نعتبره ريلاتيفلي، أنا ببسط بس يعني للناس إنه يبقى ده ليس كريتيكال. ليه؟ لأنه البني آدم ده لو ما أخدش الدواء ده بتاع الصداع هيعيش تعبان شوية، بس هيعيش تعبان شوية لمدة يوم، نص يوم، لتاني يوم، يومين، يرتاح بقى، ياخد يعني أكله الطبيعي، ياخد قسط من الراحة، نوم، يبعد عن منطقة التلوث أو غيره، هتستقر حالته تبقى كويس. إنما يعني ربنا يحفظنا ويحفظكم جميعا لو عندنا critical disease، terminal disease بيسموه، يعني حاجة، مرض يؤثر تأثير مباشر على صحة البني آدم بعنف، على جسمه بالكامل أو على أحد أعضائه أو على الأجهزة اللي في جسم البني آدم ده، تنفس أو جهاز هضمي أو غيره، ده اسمه critical. البني آدم ممكن يعني يفقد حياته، البني آدم ممكن يعيش متأثر بتأثر بالغ سلبي، يبقى ساعتها الدواء اللي للحالة دي يبقى كريتيكال، لأن آثاره كبيرة وضخمة ويعني significant على البني آدم ده. مين اللي قال لنا ده ومين اللي قال لنا ده غير البروبلم؟ الليترتشر. ما هي الليترتشر طبعا هتساعدنا وهتقول لنا، مش انا هروح اقرا ليترتشر في الخطوه اللي بعد البروبلم ديفينيشن، هقرا ليترتشر كويس واقارنها عندي. فبرضو واحده من الامثله هي عكس المثال الاول اللي انا قلته، ممكن جدا تبقى الوجبه عندك كريتيكال، الوجبه والكيتشن ده كريتيكال لمين؟ والله قرينا ليترتشر ولقينا في الاندستري دي، ودي خصوصيه لبعض الاندستريز يعني، او بعض السيكتورز او بعض انواع البرودكتس حتى والسيرفيسز، مش لازم الصناعه كلها، في خصوصيه شديده انك توفر للناس انفايرمنت من النوع ده. واحنا شفنا شركات مالتي ناشونالز وشركات حتى محليه في كل بلادنا بتوفر مناخ معين، المناخ ده، المناخ الدافئ، الكالتشر اللي فيها يعني فريندلي انفايرمنت كريتيكال، سواء كانت اكل، انشطه، ثقافه معينه، احتفاليات معينه، تبادل يعني تفاعل ما بين الناس وانتراكتيفيتي بشكل معين، دوت لو مش موجود الناس ممكن تسيب الشركة، الناس ممكن تقعد تنتج بشكل سيء جدا. واهم ما يمكن انك تفقد مش هنقول بقى العامل او الهيومن ريسورس، تفقد التالنت. فبالتالي ممكن تبقى في صناعات، في انشطه، في بعض الشركات كريتيكال نتيجه قراءتنا للليترتشر ووعينا او تعريفنا احنا كبروبلم ديفينيشن كديسيجن ميكر انه ده عندي كريتيكال. كمان الليترتشر تساعدك، انت مش هينفع تعتبر مشكله معينه خاصه بمرض او خاصه بتعليم لطلاب في ماده معينه او في مستوى تعليمي معين او خاصه بمنتج او كده، انت تعتبرها كريسيرشر ليس كريتيكال، والبروبلم الواقع بتاعها كريتيكال، والساينس بيقول عنها كريتيكال. اعتبارك وتقديرك ليها كريسيرشر انها ليس مش مقبول ساعتها. طب ليه بنقول ده؟ لانه الحقيقه لو كانت البروبلم كريتيكال يس هنمشي في اتجاه نعمل خطوات، ولو كانت نو او ليس كريتيكال هنعمل خطوات مختلفه شويه. تخيل مع بعض ان هي لو يس هتبقى اكبر، اعقد، فيها شيء من التفصيل، فيها شيء من العبء على الريسيرشر انه ينتجها ويعملها، وبالتبعيه في شيء من الخطوره انه يقدر يحققها بشكل كويس وسليم تؤثر على الريسيرش. ومن هنا الحقيقه بيجي السؤال، طب هو ايه اللي يخلينا طالما البروبلم نون او ليس كريتيكال نعملها؟ يعني ما هي مش مهمه يعني. لا، هي مش ليست مهمه، لا، هي البروبلم مهمه ولكن اقل اهميه من الكريتيكال بروبلمز. يعني محدش قال ان دواء الصداع ده مش مهم، هو اقل في الاهميه، اخطر في الاثر بتاعه. ولذلك بلاش بقى نقول اهم ومش اهم، نقول قد ايه الامباكت بتاعه. كل ما الامباكت قل هنمشي في الاتجاه الاخضر ده، كل ما الامباكت كان متوقع كبير significant يبقى هنمشي في الاتجاه ده. واللي هيحكم معانا او يساعدنا to judge and to يعني decide a problem definition و literature review. لو المشكلة critical هنعمل ايه؟ الحقيقة محتاجين حاجة اسمها full representation و full generalizability. يعني ايه full representation ويعني ايه full generalizability؟ يعني لو انتوا تفتكروا معايا الحلقة اللي فاتت، مش انت قلت مش هقدر اجمع من البوبيليشن؟ وغالبية الناس هتقول كده. طيب هتعمل ايه في السامبل؟ المشكلة قول لنا بقى هي كريتيكال ولا ايه؟ فلو البروبلم والليترشر وضحت لنا وانت بينت لنا ان المشكلة كريتيكال، طيب كويس، يبقى لازم، لان المشكلة كريتيكال يبقى لازم الريزلتس تتعمم.
يعني عفوا، اللي بيطلع من عينة الدم في جسم البني آدم بنعممه على الجسم. تخيل معايا ان احنا مش مصدقين في عينة الدم دي ونعمم الدواء، هتبقى مشكلة. طيب لا، احنا مصدقين في الهوموجينيتي ومصدقين قد ايه الريزلتس دي دقيقة، يعني شايفين ان الريزلتس دي يمكن تعميمها. ايه اللي خلاك شايف انها يمكن تعميمها؟ انها فولي ريبريزنتيف. فهي الاتنين دول عاملين زي يعني وجهين لعملة واحدة. being full representative means that you are being able to fully generalize the results. كون تضمن تمثيل وتعبير كامل، يبقى انت معناه ان عندك قدرة على التعميم الكامل. تعميم يعني ايه؟ يعني السامبل اللي جت تعبر بدقة او الى اقصى درجة، وحتى الدرجات دي هنقيسها. لو تذكروا لما اتكلمنا على الهول ماركس والكاركترستكس، اتكلمنا على حاجة اسمها confidence والايرور. فلو الكونفيدنس عالي والايرور قليل، هيبقى عندنا ضمانة كويسة كبيرة بمقادير رقمية ان في تمثيل جيد، representation جيد او قوي، which means ان عندنا قدرة على التطبيق او التعميم على بقية البوبيليشن. انت مش عايز تعمل ريسيرش تجمع ديتا عن ال70 وتطبق الريزلتس على 70، لا، انا عايز اطبق على 1000. فبالتالي انت عايز تضمن ان ال70 يحسنوا التعبير الكامل. خلي بالك هنا فول، يعني عايزين نوصل لتعبير كامل. هنشوف بقى كامل الى درجات معينة اقل هنعمل ايه. فده كأنه كده الوات. احنا عايزين ايه؟ فول representation او representative generalizable. هاو، ازاي؟ هو ده يمكن الجزء اللي جاي بعد كده. ازاي؟ الطريقة الامثل المتفق عليها نوعا ما هي الفول probability. يعني ايه فول probability؟ يعني عينة احتمالية كاملة هنتكلم عليها. يعني ايه عينة احتمالية كاملة؟ العينة الاحتمالية الكاملة لو اتعملت بالاشتراطات اللي هنقولها هتضمن لك تعبير كامل قوي يمكنك من التطبيق أو التعميم الكامل. فعينة تمثل تمثيلا كاملا تساعدك أو تعينك على التعميم الكامل. طيب الجانب الآخر، لو هي less representative يبقى أنت none أو less representative لأنها less critical. فالحالة إذا كانت none أو less critical يبقى أنت مش محتاج تدقق قوي في قوة الريبريزنتيشن، هتبقى representative بس مش بقوة دي. which means إنها should be should not يعني be generalized، ما تتعممش بقى. بس الحقيقة انت عمرك ما هتعمل ريسيرش مش هتعممه قوي، انت هتعمم. مقصود هنا ايه بالنون او less generalizable؟ مش مقصود انه حد يمنعك من التعميم، بس مقصود انك تدرك to realize، تدرك ان التعميم لا يشترط ان ينتج او يؤتي نفس الريزلتس اللي شفتها في السامبل. فبالتالي لو شفت انت في السامبل النون او less representative ان الناس راضية بنسبة 90%، ممكن لما تطبق ما تطلعش 90%، تطلع اقل. لماذا؟ لان العينة ما كانتش تعبر تعبير كامل، تعبير جزئي. وبالتالي التعميم مش معناه ان ممنوع تعمم او لس يعني ما تعممش، لا عمم. ولكن التعميم بنقول خلي بالك ان التعميم يكون يعني في حدود او تكون متوقع النتائج. طب انا قلقان ليه عن النتائج؟ يعني ما انا برضو هنا هي less generalizable والمشكلة none او less critical. معاك حق برضو. يعني انت لو لغينا المطعم او الكيتشن اللي قلنا عليه ده، الناس مش هتزعل قوي، يعني هيبقى عندها يعني ملاحظة، بس مش دي الحاجة اللي هتقلل الانتاجية، مش دي الحاجة اللي هتسيبهم وتمنعهم يشتغلوا بشكل جيد. طب ليه بنعملها من الاصل؟ ما تنساش بقى احنا عندنا decision making يعني خلينا نقول سلم او criteria steps. بتبدأ مثلا هقولهم بسرعة من استخدامك للانترنال داتابيز بتاعتك، استخدامك للبيانات الداخلية عشان تاخد decision. في بديل اخر انك تعمل انتويشن، بس الحدس، يعني انك بتقديرك الشخصي من دماغك اعتمادك على البيانات هيبقى ادق واقوى اللي جوه الشركه. طيب المستوى الاعلى شويه تعمل حاجه اسمها competitive intelligence، تجمع ديتا عن المنافسين والستيك هولدرز. المستوى الاعلى شويه تعمل ماركتنج ريسيرش، والماركتنج ريسيرش ده يعني اقل شويه من الساينتفك ريسيرش اللي هو مفيش فيه ليترتشر ريفيو. فممكن ترجع تعمل ديتا كولكشن وتعمل اناليسيس بس مش من غير ما ترجع للساينس، ده اعلى من اللي فات. المستوى الاعلى خالص انك تعمل ساينتفك ريسيرش، وليكن اللي هو الليس ده الابسط، لان خلي بالك ده وكانه المستوى الاعلى من الطرق التقليديه اللي هقولها تاني بسرعه: انتويشن،
internal database analysis او competitive intelligence او marketing research، يجي بعدها الساينتفك ريسيرش اللي هو النون او less generalizable، ويجي اعلاها بعد كده الفولي generalizable scientific research. فده مستوى ارقى بداية الساينتفك ريسيرش. ممكن برضو يكون ده الريسيرش الاول اللي هتعمله، ويبقى الريسيرش التالي هو اللي ايه الاقوى شوية من حيث الريبريزنتيشن والجنراليزابيلتي. طيب هنا هنعملها ازاي؟ non probability. للتبسيط الحقيقة جوه كل واحدة من دول، علشان أشرح يعني إيه probability، جوه كل واحدة من ال probability وال non probability هختصرهم لكم في 3 بدايل كبيرة. في الفول probability random، والراندم هنا مش مقصود بيها الكلمة العامة العشوائي. العشوائي دي يعني أي حاجة اللي هي هبهزة، إنما راندم ليها معادلة هنستخدمها في الحلقة القادمة. cluster stratified، random، cluster stratified، دول ال3 أنواع الكبيرة اللي جوه ال probability. ال3 أنواع الكبيرة اللي تقابلها جوه النون probability convenience، وأحيانا بيسموها convenient، judgmental وكوتا. يبقى عندنا 3 أنواع 3 probability 3 non probability: random، cluster stratified، full probability. النون probability convenience، judgmental، كوتا. طيب آخر حاجة نقولها هنا يعني إيه probability؟ يعني إيه عينة احتمالية كاملة؟ إيه تعريفها أو إيه ضماناتها أو بتحقق إيه؟ العينة الاحتمالية الكاملة هي العينة اللي بتضمن حق أو فرصة متساوية لكل respondent اللي هو مبحوث اللي هو جمعت منه الداتا، إنه يتم التعبير عنه جوه السامبل. هقولها بشكل أدق: إن أنت اديت فرصة مكافأة مساوية لكل element اللي هو لكل عنصر إنه يظهر يبقى respondent جوه السامبل. يعني giving equal chance for each and every element within your population to be selected as respondent or subject within your sample. إنك تدي فرصة مكافأة متساوية لكل عنصر من عناصر البوبيليشن، المجتمع خاص بالبحث، مش المجتمع العام، المجتمع الخاص بالبحث، أن يتم التعبير أو ظهوره ضمن المبحوثين الريسبوندنس في العينة المختارة. قلنا عربي وانجليزي، تبسيط وجملة كاملة. ببساطة شديدة انت عندك 1000، عايز تضمن ان كل واحد من ال1000 عنده فرصة مساوية مكافأة انه يظهر في السامبل كريسبوندنت. ده تضمنه ازاي؟ الحقيقة بنضمنه بماثيماتيكال ايكويشنز، لانه بديل الماثيماتيكال ايكويشنز دايما لا يضمن الايكوال تشانس. السحب وعينات السحب ومجموعات السحب والكورة اللي بتلف والحديد وكذا لا تضمن بشكل متكامل. امال بيعملوها ليه؟ بيعملوها لانه الناس لما يجوا في مسابقات وغيره قد لا يضمن او قد لا يقبل ويساوره يعني الشك ان انت لو عملتها على الكمبيوتر باستخدام الماثيماتيكال ايكويشنز ان بتتدخل في نتيجة المسابقة، فيضطروا يعملوها بنظام المانيوال التقليدي، يكتبوا الاسماء ويلفوها في كورة وكذا. طيب احنا هنا لازم نضمن ان الورق كله متساوي، ان مفيش واحد حط اسمه اكتر من مرة. حتى الاسماء لو طبعتها بالحبر والليزر برينتنج ولا غيره ممكن الاسم يبقى اكبر واسم اقل، يدي فرصة الورقة فوق ورقة تحت. طيب للدرجة دي بالملي؟ ايوه بالملي ممكن تفرق، بالذات لخطورة الريسيرش. طيب اللفة، لفينا مرة ولا مرتين ما بين كل اسم والتاني. طب اكتر من كده، اول واحد لما طلع هو بندور على 70 واحد من ال1000، اول واحد كانت فرصته 1 على 1000، التاني فرصته 2 او 1 اسف على كام؟ رقم 2 يعني فرصته 1 على كام؟ مش على 1000، على 999، ما في واحد طلع. رقم 3 فرصته كام؟ 1 على 998. فبالتالي دايما الأرقام الأخيرة المؤجلة فرصتها أعلى، لأنه 1 على 1000 غير 1 على 999. 1 على 999 فرصة أعلى. وكأنه يعني بشكل كده يعني جملة كده حتى بنقولها بس للإيضاح يعني، وكأنه واحد ما كانش فرصته كويسة يعني. لا هي مش ماشية كده طبعا. طب امال نفهمها ازاي؟ نفهمها بان احنا عندنا معادلة تضمن نزاهة، تضمن equal chance، تضمن فرصة مكافأة. حتى المعادلة دي هتعمل الروتيشن ده، بس هتعمله بشكل انه حتى الرقم اللي طلع بتحط رقم تاني مكانه،
وبتعملها في ماتريكس، بتعملها روتيشن. الروتيشن ده بيتم بشكل ادجستد بحيث يدي نفس عدد الروتيشنز اللي كانت ما بين الاشخاص وبعضهم. طب لو طلع نفس اسم الشخص تاني، بيرميه تاني جوه الماتريكس ويعمل ماتريكس روتيشن تاني. يا ريت نقرا عن ده في الاحصاء، ونحاول نفرد حلقات نتكلم فيها على الستاتستيكال اناليسز. ممكن تراجعوا اكتر من كتاب، يعني بنصح انا بكتاب اندي فيلد، هو استاذ سايكولوجي بس بيشرح ساينتفك ريسيرش في الجزء الخاص بالكوانتيتيف باستخدام الاس بي اس اس. في تشابترز كتير، ممكن تروح على طول على الشابتر الخاص بالسامبلينج، تشابتر خاص بالكورليشن، بمثلا ريجريشن، تفهمه كويس. فهنا بنقول خلي بالك ان عندنا mathematical equations هتساعدنا statistically في اختيار السامبل بشكل يضمن equal chance. النون probability لا، ده ريسيرشر هو اللي هيحط بقى التشانس، هو اللي هيقرر مين فرصته يظهر من عدمه، وبالتالي بقى فيها شيء من الانحياز لمجموعة معينة أو لفئة معينة أو نوع معين، وبالتبعية هيبقى نتوقع ان الريسيرش ريزلتس اللي طالعة تميل وتناسب أكتر المجموعة اللي تم الانحياز ليها في اختيار السامبل. الحلقة دي كنا بنتكلم فيها على الخطوة الثالثة من السامبلينج، اسمها سامبلينج ديزاين. امتى استخدم البروبابيليتي versus non probability critical، قرارك فيها بناء على البروبلم والليترشر. الحلقة التالية هنتكلم عن تفاصيل البروبابيليتي وازاي تحسبها عددا، وازاي تختار الناس او الريسبوندنتس بشكل راندم. شكرا جزيلا لحضراتكم.